عمي. ايه قول. ابويا شو اسمك انت؟ انا انسى اسمك. ايناس. هاي ايناس، تعرفين هاي البنية الحلوة الصغيرة شو تصير من يمه؟ بنته. ها؟ بنته. اكيد. بس سكتيه حتى اقدر اخذ خيره. سكتي لي اياه. اكيد. هاي زوجته. شنو؟ اي فعلا زوجته. يعني. شنو الدراج؟ عمي ايدك عليك الله زوجتك؟ والله سيد زوجته صغيرة بعدها. يعني ماخذ اثنين؟ اي. يا ليتنا. لا هسه سؤال، صدق زوجتك لو بنتك؟ عن زوجتك. يعني انا ما دا اكذب. زوجته حبيبتي وخذت عن حب بعد. عليك الله. هو لك صدق حجارة انه تعجبك تضربك. زوجته. زوجته. شوف انا صار لي 3 سنوات ثالث رجل بالعراق ما عاد مصادق. اقول لك هذا سكتي لي اياه حتى اخذ خيره. خلينا نشوف. يلا ناس. نعم. اطلع ذولي عندهم اكو مشاكل بحياتهم احكيها. عمي خليهم الله طابهم بالرحمن، لا تخليها الدم للرجال. لا خليه يحكي، خليه يحكي حتى نشوف. لا خليه يحكي. صدق زوجتك؟ اي زوجتي. لعد ليش يا مواليد؟ والله سيد انا كيفك شو تقول قول، بس هي وشنو المشكلة يعني واذا فرق العمر شنو المشكلة؟ دخلي لك واحد مثل سيد. انا حبيته واخذته. الرجل لا مع احترام، مع احترام. المشكلة؟ زوجتي وانا موجود. وانت عفت ذيك هي اخذتها. لا ذيك ما اخذتها من احد، انا ما اخذتها من احد. لا مو اقول لها دخلي لك واحد شوي ماشي هواي. تسحف لها؟ والله ست انتم صحتونا على او ذولي مالك. لا صحتونا حتى تهينونا. لا بالعكس بالعكس والله جاني احبك ترى بصراحة. فدوى روح لك والله انت على راسي، بس اقول ايش عجب يعني انت عندك وحده واخذت الثانية. شنو المشكلة؟ الشارع محلل اربعة، اكو مشكلة؟ خلينا ناخذ خير العالم وما ملكت ايمانهم. شوفي بنتي ناس حتى اثبت لك واثبت للمشاهدين. يلا. هاي بطنها فيها سحر. لا انا اخذ لك. شو اسمك انت؟ مين السحر جان عمي؟ شو اسمك انت؟ اسمك؟ اسمي محمد. محمد، شو اسمك؟ شهد. شهد. يقول لي هدني شهد صحت الحق لي يا ابو شهد. انت مو مشتري لها سيارة باربع دفاتر قبل كم يوم؟ اي وتدلل هذه السيارة. مشتري لها سيارة. اي والله. صدق اربع دفاتر. هو ابنه. شو يشتغل؟ ست. دوقف معود، شو يشتغل؟ مقاول. مقاول دخل. اي والله بابا داخل خيره. والله صدق مقاول. عندك ابويا نشتريها منك. تجي تشتغل وياه؟ اقول لك شغلك نظيف ما تغشي. يعني شنو؟ 3 سنوات 4 هسه بعد 6 اشهر ينجلط لان ابو قصبه يمه يوقف صفحة يقوم هيك يمشي. لا سيدنا لا. سيد خيك قوي على عمي قوي. الجن يحضر هنا، لا تخليه يقاطعني. وقف. لا تقاطعني. وقف. نروح نلعب. ست بالله العظيم مشاكل ست خلينا نروح. قوي علاقتك انت. انا دخلنا انا بس الطرف. ده انت اخذيها مني. الجن هنا حضر. اخذ رقمه بالله العظيم. زوجي ما يقبل اخذ رقمه من هذا الصيف. يعني حتى لا يصير الشاقة يدري بيه بس. الشاقة لا الشاقة هو حتى لا يصير تاتش او تفهمون الموضوع غلط، فاحنا مشكورين منكم. ومبسوطين. ناخذ الاخيرة. خلينا لين والله خلينا نشوف خلي ياخذ لنا. روح روح هاي. شكرا. اقول لك عيب عليك، عيب كل شوية تقاطعنا. يا بس اقعد قدام العالم عيب. يا معود صحت للعالم مو عيب. اقعد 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 يا معود، هجمتهم هجم. هذا مدفوع عليه.